ايه سليم، ليكو ابوك قدامك، احكي له لشوف. احكي بابا، شو في؟ ما في شيء بابا، ما في شيء. شلون ما في شيء؟ امبارح سرقتني وانت تقلي وين البابا بدي احكي له، ليكو قدامك، احكي له. احكي بابا لا تخاف، احكي. حكيت لك امبارح موضوع تبع شو تبع تبع شو؟ ذكرني. ما في داعي ننبش الموضوع، منيح يلي انفض على خير. لك انو موضوع؟ شو عم تحكي انت؟ احكي. غير مرة بذكرك بنكون لحالنا، محضورة هلا. شو محضورة؟ هلا عم تخبي على امك واخوك، ما في حدا غريب. احكي بابا احكي. بعدين بابا بعدين، مشانك مو مشاني. انا لا تهكل امي، قبلان احكي. اسمع مني وانسى الموضوع، انا نسيته، لا تفتح على حالك ابواب مسكرة احسن لك. يا سيدي انا قبلان، احكي. ذنبك على جنبك، امبارح وقت اللي وصلت التيتي لعند بيت خالتك، مو قلت لك اجاك تليفون؟ ما تذكرت. انو تليفون؟ ذكرني ذكرني. اكل هلا بعدين بقول لك من مين. ما راح اكل لحتى تذكرني من مين، من مين؟ خلص هلا مو وقتها، بعدين بابا بعدين. لا مو بعدين، هلا بدك تحكي. جميل شبك، خلي الولد ياكل بعدين بحكي لك. لا هلا بدي احكي، تنحت انا، بلكي المكالمة اللي انا نسيتها ضرورية، احكي. من جهة ضرورية هي ضرورية كثير. لكان احكي احكي، الله يجبرك احكي. بعدين بابا بعدين، من كل حالنا بذكرك. ليه عم تغمزني بعيونك على امك؟ انا ما في اسرار بيني وبين امك، كله مكشوف. باين. اللي بيسمعك بيفكر اني عم قابل نسوان انا من ورا ظهرها لامك. احكي. جميل لا تقهر حالك، لا تاخذ بكلامه، هذا ولد وما بيتاخذ بكلامه، لا تاخذ بكلامه. ولد ما ياخذ على حكي، ما الله يسامحك اخ، بس لو ما اني خايف عليك كنت حكيت. اصلا لو كنت رجال كنت حكيت. إيه ما بدي هالمرجله، ما بدي اخرب بيتنا بايدي، خليني ساكت احسن لي. جبان انت، خروق، لو قبضاي بتحكي. جبان؟ ايه انت جبان. مشان الله احكي، خلص احكي.